السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي قناة المعهد العالي للطيور، تحية طيبة لجميع الإخوان، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. عفوا، فات الصباح شوفوا الطويرات، حاولنا إن شاء الله السلامة، خليناش طويرات بزاف، خليوها الطوير إن شاء الله غير باش نخدمو باش تبقى السلالة. تبارك الله الطويرات راه واخا حاليا باقيين ما كنقدموش ليهم شي خليط ولا شي حاجة على وديت ال préparation، ولكن راه تبارك الله الطويرات راهما جايين، راه الكرة بعدا كاين راهما وصلوا لقمة الجهوزية كاع، ولاو كي donc خليت الثلاثة هنايا ولاد العام حتى الطويرات، هاد جوج طويرات راهما طويرات كما نقولوا حفاظة. هادو تما خلينا هذا طوير خليته من السنة الماضية، وسبحان الله جا واحد الوليد بحالو، راه غادي نحاول نسجلو ونحطو لكم على القناة. وخلينا الطويرات تبارك الله، الطويرات راهم راه مزيانين. انا حاولت ان شاء الله نديرهم هنايا صافي باش الطويرات يتيسعوا، قد ما الطويرات كانوا متيسعين قد ما غيكون احسن. بقاو عندنا هنا الاناث هادو راه كلهم اناث قدام، راه كاين 8 سنين، كاين 5 سنين، هادو النتيوات ديالي لا اللي كنخدم بهم، ما بغيتش الصراحة كما كنقولوا عزازين عليا هادو، ما كنبغيش نخرجهم نهائيا، هما اللي ان شاء الله غنتبازاو عليهم في الخدمة ديال هاد السنة. وما تبقى بقاو هنايا الاخوان شي نتيوات شنيبرات ديال هاد السنة، هاد النتيوات عزلتهم ليا على اساس بحال قلتي خوتهم من بين الذكورة اللي كانت عندهم كلام مزيان، اللي عطاو des modifications، كان دمهم زوين، هما اللي حاولت نخليهم. هادو عزلتهم ليا ان شاء الله، وعزلت les couleurs باش العام الجاي ان شاء الله نحاول نخدم les couleurs بزاف. راه لاحظتو هاد العام الاغلبية ديال الطيور كانوا خضرين، ان شاء الله العام الجاي بغينا نخرجوا طويرات couleur يكون مزيان ويكون كلام مزيان كذلك. اما بالنسبة للشنيبرات ديال هاد السنة، هادشي اللي بقى عندي الاخوان، بقاو عندي واحد 5 شنيبرات. كلام راه discontinu مئة في المئة، سلالة discontinu مزيانة. غير هو بالنسبة للإخوان باش نكون واضح معكم، بالنسبة للنتاوي راه الثمن fixe بلا ما نناقشو فيه، راه 300 درهم بالنسبة للإخوان. donc النتيوات راهما جايين الوجودية، راه جايين الوجودية نتيوات، اللي خاصها شي حاجة مرحبا. وكما قلت لكم بالنسبة للثمن لا داعي للنقاش، ما كاين لاش غادي تتصل بيا وتقول لي نقص ليا. اللي اللي مسلكات 300 درهم مرحبا، اللي ما مسلكاش بلا ما يتصل بيا. يلا الإخوان، ساعة سعيدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.